بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. السبيل إما شاكرا وإما كفورا. للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب
في صوتك. سبحان عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. سبحان الله. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم بارك الله في صوتك. ما شاء الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وجزاهم بما صبروا جنة وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على
الله. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وجزاهم بما صبروا جنة وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان بحمد
حياك. سبحانك.